سيارة خد damage، اقسم بالله خد damage. وين راحوا؟ تحتيك بالضبط يمين. احشروهم برا ال zone. ها نزل شيء من هون ولا شيء؟ امجد كبروا ظهري. هذول كانهم قاعدين بيقدموا علينا. شيلوا شيلوا امجد، اللي بتقدر تشيله شيل، لا ترحم. مشاوي مشاوي. مشكلة الطاولة كانت كثير، خبطت الماوس بال keyboard بطلت اقدر الف ال aim. اوك يلا كليت. في واحد قاعد بيطلع flank شمال، شفته على ال red جاي. ها Düşman görüldü. وصلك يا knock؟ ابو لا وصلك؟ لا لا. Knock. شمطته hit، عم تضوي الشمال. ها بدنا zone امجد، احنا out zone. يا برا zone. انا zone. Cover. تفضل hold. واحد منبطح، شايفه؟ اللي ورا ال red. لا لا جوا البيت، هاي مقلتش واعية. ابغى قاعد يطلع يمين. ايوه في واحد جاي على باب السطح. واحد ورا الرجل اليمين وواحد ورا الرجل الشمال. ها واحد بالبيت او اثنين بالبيت، ما بعرف، مو مبين. Zone معهم. شايف انا واحد على باب السطح. هي مقلتش. على الدرج، على الدرج هذا يا. الدرج ما هيشيل معك. Out zone لساته. اثنين كانوا بالبيت. انا انزل بهيد. انا هون zone. كابني. لا. اجيت على الكب حضن. بعاد بعاد. هي لو اللي ورا يتنوك معي بس. اوه يا عندي. عم بتخلصون اداة انتو؟ بده يخلص بالاخر. استنى. وليا ربنا. لا تأثر، جاي لورا. لا هي عندك. ريف ريف ريف، الله يقرفك. واحد شمال، ها واحد اقصى الشمال، شفتوه؟ ورا الصخرة السوداء. يا زلمة والله ما ولا واحد فيكم سلم، لا والله. لا والله ما فيكو الزلمة بال team، لا والله والله ما فيكو الزلمة بال team، لا ورب الكعبة. والله طب. على شرف اختك يا اخو العايبة. ريف ريف ريف. شمال، اجا شمال. اجا شمال. واحد يمين. ضع امك امك يا اولاد الزنا، يا اولاد السايبات يا... فوت امجد الحساب، فوت. امك واحد يقول لك ثاني.